بكاسة سميد وكاسة طحين رح تحضروا أفخم حلا رمضاني، نجمات السميد بطعمها الشهي وطريقة تحضيرها البسيطة، محشية بالجبن ومع القهوة لا تقاوم. رح أخلط المكونات الجافة، السميد والطحين، الخميرة والسكر، ال baking powder والملح، بنزل عليهم الزيت النباتي وبتركهم لحتى يصيروا مثل حبات الرمل. آخر شي بنزل عليهم الحليب الدافي. أول شي بتكون العجين كتير رخوة، بس ما تخافوا لأنه مع العجن السميد رح يتشرب كل السوائل وتتماسك العجين. بترك العجين ترتاح على الأقل 30 دقيقة، بعدين بفردها على سطح مرشوش عليه طحين. السماكة وسط، ما تكون كتير رفيعة لحتى ما تتفتح وتطلع منها الجبنة. بقطع العجين بأي قطاعة أو كاسة بالحجم اللي انتو بدكم إياه، وبشكلها بالطريقة الموضحة بالفيديو، وبسكرها كتير منيح، ومباشرة رح أقليها بزيت غزير. أول شي بيكون حامي، بعدين بنزل درجة الحرارة وبقلب لحتى تصير ذهبية. مباشرة بنزلها بشيرة باردة ثقيلة وبقدمها، وصحة وهنا.